صباح الخير الكبيدات الوريدات ديالي، كي صبحتوا؟ بخير؟ صحيحتكم مزيان؟ نهاركم مبارك سعيد ان شاء الله، دوزوا نهاركم طاقة وبحيويه ونشاط. بديت لكم نهاري ان شاء الله بالخبيز ديال القمح. غادي نشارك معكم العجينة ديالي ديال الخبز. انا خديت القمح 3 الزليف كبار مع 2 زليف ديال ال force. الا كاينه فرينه، انا غير تقادات ليا كندير غير فرينه، ما كنديرش force بزاف. هنا عندي دقيق ديال الشعير اللي نضت مع الفجر، الدقيق ديال الشعير ماشي البلبوله ديالو. درت مع الخميره البلدية وخليته حتى خمر. دابا غادي نزيدو على العجينة ديالي ديال الخميره ديال الدار شوية ديال المليحه، شوية السكر، شوية زويته بلديه. ندور العجينة ديالي ونرجع لكم. وهنا الكبيدات زدت شوية زويته بلديه، شوية ديال السكر، شوية ديال المليحه. غادي نعجن الكل ونرجع لكم نكمل معكم الفيديو ديالي. نهاركم مبارك سعيد. وهذا الكبيدات هو المحرج ديالي من بعد ما عجنتو في العجانه ديالي. خصو يكون هكا بهذا القوام رطب باش يجيكم محلول. دهنتو بشوية زويته بلديه، نخليه حتى يختمر وندوز باش نقرصو. وهنا الكبيدات رجعت نشارك معكم الطويجين ديالي اللي كنتمنى ينال اعجابكم الكبيدات. هنا خديت البصيله، الربيع والثومه درتهم من التحت، فخيضات ديال الدجاج، دويمه ديال الزعفران، سكينجبير، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم عرق صافي، والمليحه وزويته رومية. وغادي نخليهم حتى يتقلاو مزيان. وواحد الطريف ديال الحامض مصير ها هو كيبان لكم، قطعته رقيق. غادي نخليهم حتى يتقلاو مزيان مزيان ونرجع نوريكم الخضيره اللي غادي نشاركها في الطويجين ديالي اليوم. كنتمنى ينال اعجابكم. الكبيدات ديالي من بعد ما تحمروا معايا الفخيضات ديالي كيف ما كتشوفوا، درت لهم واحد الخيزويه وحده رقيقه. وعندي هنا البطاطا ديالي اللي شرملتها بنفس التوابل. خديت البطيطه درت فيها شوية ديال الربيع، قزبر معدنوس، شوية ديال القزبر مطحون، شوية ديال التحميره، شوية ديال السكينجبير باش تجيني بطاطا متبله وبنينه. وغادي ناخذ الشيفرون اللي هو قطعته وغسلته، حتى هو غادي نشرملو بواحد الطريقة اللي كتجي زوينة ولذيذه. غادي نستف البطاطا ديالي بسم الله، ونجيب هذاك الشيفرون حتى هو نشرملو مزيان، نحط عليه واحد المطيشه باش يجيني بنين ولذيذ، وهو كيجي في الطاجين روعه. دابا الوقيته ديال الشيفرون موجود تبارك الله ما شاء الله. استفت الطويجين ديالي ونرجع لكم. وهذا هو الطويجين ديالي الكبيدات. استفت البطيطه وشرملت داك الشيفرون، درت شوية ديال الزيتون، حامض مسير طريفات، وهاد الحويره الفوق. غادي نسد على الطويجين ديالي حتى يطيب ونرجع باش نشارك معكم الشكل النهائي ديالو. نهاركم مبارك سعيد. والكبيدات ديالي هذا هو المحيرج ديالي من بعد ما قرصتو بالبلبوله رقيقه وشوية ديال النخاله باش ما تجينيش قاصحة. دابا من بعد ما اختمر غادي نثقبو ندخلو يطيب ونرجع لكم الكبيدات. هنا الكبيدات ديالي غنشارك معكم des baguettes نعمرهم لوليدات المدرسة ولا ال goûter ولا اللي حبيتو. المهم عندي هنا نص كيلو ديال ال force ولا رابعه على حساب الحجم ديال الاسرة ديالكم، على حساب داكشي اللي بغيت ديروا نتومايا. عندي هنا معلقه ديال نيدو بودره، معلقه ديال الخميره معجونه اولا الفورية اللي عندكم، معلقه ديال السكر، معلقه ديال الزيت، قبيصه ديال الملحة. وغادي نعجن الكل مزيان بالماء دافي ونرجع لكم. هنا من بعد ما تجمعت العجين غادي نزيد واحد الطريف ديال الزبدة صغير ونقيطه ديال الخل ما تنساوهاش ديروها في اول العجينة، والمليحه. ودابا غادي نخلي ديك الزبيده تجمع مزيان، نخلي العجينة ديالي حتى تختمر ونرجع نشاركها معكم. العجين ديالي كيفاش كيجي من بعد ما عجنتو وزدت عليه الزبدة كيجي بهذا الشكل. غادي ندهنو بواحد شوية نقيطه ديال الزيت، نخليه حتى يختمر يضاعف الحجم ديالو ونرجع نشكلو معكم. هذا هو العجين ديالي من بعد ما خمر، شفتوا كيفاش كيجي. دابا غادي نكورو نشكلو ونرجع. الكبيدات ديالي من بعد ما سرحت des baguettes ديالي ها هما، كنسرحوها بالمدلك مزيان ونورقوها بهذا الشكل، نديروا الحشوه في الوسط، حشوه في الوسط ونجمعوها بهذا الشكل شوية بشوية من الجوانب، نسدو عليها مزيان بهذا الشكل ونحطوها في الصينية ندير فيها ورق الزبدة. استمر بهذه الطريقة ونرجع لكم. الكبيدات ديالي هما les baguettes ديالي من بعد ما عمرتهم دهنتهم بصفار البيض، نقيطات ديال الخل ونسكافيه، وزيناهم بالزنجلان. الحشوه حسب الرغبة، انا درت شوية ديال la dinde والفلافل والبصيله والفرماج احمر. نتوما تقدروا تحشيوها باش ما حبيتو، يا اما حلوة يا اما مالحة. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، دابا غادي ندخلها حتى تحمر في الفران ونرجع لكم. والكبيدات ديالي هذا هو الطويجين ديالي من بعد ما طاب، الدجاج والشيفرون والبطاطا والزيتون جا رائع وملبي. وهذا الخبيز ديالي ديال الشعير ما شاء الله كيطيب محمر، كنطيبو في الفران ديال الزنقة ديال العود، كيجي رائع بالشعير. وهادو les baguettes اللي صوبت معاكم ها هما، كيجيو مفشفشين ومهوين ورائعين بالصحة والراحة. كنتمنى هاد النهار ينال اعجابكم ونهاركم مبارك سعيد.